السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. والفيديو تاع اليوم يلقاكم باحسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جبت لكم وصفه خفيفه ظريف، على بالي ما كاش اللي فيكم ما يعرفش يدير لي بات، بصح هذه الوصفه مختلفه على الطريقه التقليديه اللي كامل نعرفوا نديروها. هنا عندي المقارون. نتوما ديروا اي نوع، سوا بابيون سوا روسور، كاين بزاف انواع. نديرو هنا في الماء يغلي، نديرو له شويه زيت شويه ملح باش ما يلصقناش. خلطوهم وزيدوا معاهم مقارون كميه اللي بغيتوها نتوما. انا استعملت نصف الكميه تاع 500 غرام، يعني استعملت 250 غرام. نتوما ديروا كيما تبغوا. هنا لاصوص نسحقوا الرند، انا استعملت 2 ورقات. توابل عندنا فلفل ملح، سكنجبير شويه، وزعفران، فلفل حمراء، كريم فريش كيما شفتوا. نزيدوا لها طوماطيش مصبره، الا كان عندكم طوماطيش نورمال حبه تربوا حبه، وتزيدوا معاها مغرفه ونص ولا مغرفه كبيره تاع طوماطيش كونسونطري، وتخلطوهم هكا في المقله. نديروا شويه زيت، شويه ثوم ندبلوه، نزيدوا عليهم الطوماطيش تاع القوطي. لما كانش عندكم تانيك ديروا كيما قلت لكم طوماطيش نورمال، تخلطوهم مليح هكا. شويه ملح، بعد لا من بعد ديروا لهم لي زيبيس كيما هكا، خلطهم كلشي في رحبه معاهم الرند، خلطوهم مليح. بعد لاصوص تاعنا كي تبدا تعقد لنا، غادي نزيدوا عليها غير شويه تاع ماء باش تنحل لاصوص تاعنا واللي زيبيس تاعنا يدخلوا فيها مليح، باش نكسروا الحموضه. كيما تعرفوا لاصوص هنايا غادي تجيكم قاطعه شويه، زيدوا عليها السكر، مغرفه كبيره تاع سكر. من بعد هنا اللاصوص تاعي كي تخلطت مليح مع لي زيبيس، زدت لها لا كريم فريش، تعطيها بنه روعه للاصوص تاعكم. جربوها بهذه الطريقه، راح تجيكم سهله وسريعه، يعني ما تديلكمش بزاف الوقت كيما طريقه تقليديه. وهذه الوصفه بدون لحوم تجي شابه بزاف. تبغوا الا كان عندكم الطون ولا فيونداشي تنجموا تزيدوها معاهم، ما كاش مشكل. هذه الوصفه جد اقتصاديه، بغيت نشاركها معاكم. وزدت عليهم هنايا الفرماج رابي تاع البيتزا، كيما العاده توجور نخدم به، يجيني شبه بزاف. رابيته كيما هكا وقاعده نخلط غير بشويه، بلا ما داب. تحسوا هكا كشغل لاصوص تاعكم كثيفه، كشغل تتلصق. هذا القوام اللي تحصلوا عليه هو اللي يعطيكم بنه للمقارون تاعكم. جربوا هذه الوصفه، اكيد راح تعجبكم ان شاء الله. كنت بارطاجيتها معكم فيديو قصير، قلت وجب مشاهده الله يبارك، قلت علاش ما نبارطاجيش معكم هكا، نهضر معكم باش نفهمكم الوصفه يعني. من بعد ما المقارون تاعكم يغلي، راح تخلطوا هكا في المقله مع لاصوص، خلطوهم مليح. هذه هي الوصفه تاعنا، ان شاء الله تكون خفيفه عليكم. شوفوا الطريقه كي تجي شابه بهاللاصوص، تجي شابه بزاف، خير من الطريقه تقليديه، يعني نحاولوا نبدلوا شويه. ان شاء الله تعجبكم الوصفه تاع اليوم. اللي عجبكم الفيديو ما تنساوش تخلوا لي جيم وتعليق مشجع. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وصفه جديده. قارعوا لي هاد الايامات ان شاء الله غادي نجيب لكم وصفات شابين. تهلاو في روحكم، السلام عليكم.